مرحبا. اهلا وسهلا، تفضل. ما شاء الله، شايفك لابس gloves وكمامات وامورك تمام. طبعا طبعا لازم ناخذ بعين الاعتبار يعني موضوع الكورونا. ما شاء الله ممتاز. طيب اغلبك حط لي بالله شوية بزر عين شمس. طبعا ما في مشكلة، ولا يهمك. كيسين؟ السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل. لا تنسوا يا جماعة subscribe و like للقناة، وشكرا جاد على الفيديو اللطيف. خلصنا شغلك بالدكان هون. شكرا شكرا ابو عبد الله. اكيد طبعا ما في مشكلة، ولا يهمك. لا لا كمان مرة. عادي. wow ما شاء الله، شايفك لابس كمامات و gloves وامورك تمام. ايه دي. okay انا okay. اهلا وسهلا، مرحبا. كمان كيستين؟ كيسين. ما في مشكلة. نعيدها. تمام تمام. okay.